بربي ابعدوا انتوما، راني جايكم. اللي يتفرج وما يبيع في شيء، ما يبيع في شيء معناتها يبعد. خلينا نحكي مع التجار، خاصة الخضارة والجزارة. ابعدوا انتم، راني جايكم. معلمية لاباس؟ ça va؟ ها؟ والله لاباس الحمد لله. وانتم لاباس يا خضارة يا عطارة يا جزارة؟ ça va انتم؟ خاخكم لاباس؟ شفما باش سمعتوا؟ قولوا لي باش سمعتوا خلينا نفهم الحكاية. ما فهمتش خاطر سمعتوا بشهر الرحمة ولا شنو؟ فهموني كيفاش، شنية الرقعة اللي عندكم؟ كيفاش واحد بمخه معناتها خضار بمخه ولا جزار ولا تاجر بمخه يجي يكتب مثلا على الفقوس ب8000 كيلو فقوس ب8000؟ لاباس يا اخي؟ ضبعتوا ولا شفما الحكاية؟ فهموني. ها كيلو قارص ب5000، كيلو فلفل ب5000، شفما لاباس؟ ها ça va؟ شنو باش سمعتوا؟ فهموني شو المقصود معناتها؟ شفما لاباس؟ كيلو ال fraise ب8000، ça va لاباس يا جماعة؟ ما تقوليش هذاك الوضع وخذينا والواحد ماهوش هذاك، ماهوش هذاك الوضع. ما عادش تحبوا تربحوا 200 فرنك و500 فرنك في الكيلو، ما عادش تحبوا تربحوا، لازمك تربح 3000 و4000 و5000 في الكيلو. شوية ما عادش ساعتكم 500 فرنك ربح في الكيلو ولا 200 فرنك ولا 100 فرنك، هذا ما عادش تلعب. ال fraise تاخذوه ب3000 تحب تبيعها ب8000، تاخذها ب4000 تحب تبيعها ب7000 ب8000. علاش؟ شفما؟ ça va مخاكم لاباس؟ واحد جايب الدلاع يبيع في الدلاع الكيلو ب5000، دلاعة مش كلفها ب30,000، 30,000 الدلاعة. ça va؟ علاه يسقي فيها ما زمزم؟ شفما؟ شبيه ضبعتوا؟ شبيكم هبلتوا؟ مع الشبعانين الدنيا شعلتوا فيها النار. اش تحبوا بالضبط؟ ما فهمش. البرقدان اقل برقدان ب4500 5000. الجزار ما عادش يحب يربح في العلوش 20 و30,000، يحب يربح 200,000 في العلوش الجزار، ما عادش يساعده. ما تقوليش وضع ولا ما خلي الوضع على شيء. اما اللهفة يا بابا، اللهفة باش من الناس تحب تستغنى. شبيكم؟ اش فما باش سمعتوا؟ ça va بخاكم لاباس؟ باهي خلينا تو ابعدوا انتم، خلينا من التجار. وانا كالشاري المواطن وين يجاني يجاني جاي هاك اللي يشري في ال fraise ب8000 واللي يشري في ولد القمرة ب10,000. سخابها فخرة يا سي البعران، سخاب روحك عملت هضرة كبيرة معناتها كي خذيت ال fraise ولا خذيت ال banane ب10,000 ولا معناتها بعران كبير، معناتها راك تسمم جودر، راهو تقوعير منك تمشي تاخذ البرج دلاع تاخذه ب10,000 و8000 برج دلاع قدك، راهو تقوعير، يسمى تقوعير، راك مجودر. راك كي تاخذ ال fraise ب8000 راك مقعر، راك تظهر جيعان. ما تظهرش مش معناتها شبعان راهو عندك فلوس، راك جيعان معناتها. كان تخليه نهار برك ال fraise تو يخمر لهم غادي. ولا ال banane لازم عليك تاكل ال banane ب10,000، ما تنجمش تصبر ما تاكلش ال banane وال fraise، ما تنجمش تخليه غادي يخمر لهم غادي. تلوج مخميخ والوهم ما مسيبين شيء، متعدي بقفه وتشري في ال fraise وتش ما يهمكش معناتها في السوق. تحب تظهر انت قافز ولا شنو؟ بالعكس راك جيعان، تظهر جيعان، راك مجودر ومقعر. نقصوا من التقوعير، نقصوا من الجدير، ونقصوا من اللهفة. رانا عملنا الفضح، عملنا الفضح، عملنا الفضح. راه فين تمشي تلقى الصفوف، صف طويل وعريض باش تاخذ 100 جرام قهوة، صف طويل وعريض باش تاخذ fraise. معناتها كانت تقعد من غير قهوة ولا من غير fraise ولا من غير banane، ça y est تموت. يخرب بيتكم كعملتوا الفضح. ملا هم وملا هم. انا نمشي ناخذ كيلو fraise، انا رجع لكم. لا يمشي يجد عليكم، تهدلك عليكم بالرسمي. راهو عملنا الفضح، عملنا الفضح بالرسمي.